السلام عليكم طلابنا الأعزاء. محاضرتنا لهذا اليوم راح تكون حول ال pH مكملة إلى محاضرة الدكتورة وفاء اللي شرحت لكم إياها بالمحاضرة السابقة. معلومات أخرى إضافية راح تستفادون منها حول ال pH and buffer solution. Bronsted-Lowry theory. قبل لا نبدي بال pH buffer solution لازم تعرفون من هو الأسيد ومن هو البيس. فراح نستخدم نظرية Bronsted-Lowry theory. هاي النظرية راح تعرفني من هو الأسيد وشون أعرفه ومن هو البيس وشون أعرفه. We frequently encounter acids and bases in our daily life. Fruits such as orange and apples contain acids. احنا هواية بحياتنا اليومية راح نستخدم البيسز وأيضا راح نستخدم الأسيدز الحوامض والقواعد. فمن الشغلات اللي هي بحياتنا اليومية اللي هي الفروت الأورنج والأبلز هذين كلهم contain acids يعني تحتوي على حوامض. Household ammonia, a cleaning agent and a liquid plumper are bases. هذني قواعد. يعني بعد ما عرفنا الفواكه هي حوامض هذني قواعد اللي نستخدمهن يوميا بحياتنا اليومية. Acids are compounds that contain acids are compounds that can donate a proton. hydrogen ion. الاسيد شلون انا اعرف هذا اسيد؟ الاسيد راح تسوي دونيت للبروتون، يعني راح توهب البروتون، يعني اي شيء يوهب البروتون اللي هو الهيدروجين معناته هذا اسيد. بينما البيس are compounds that can accept a proton، يعني اي شيء يسوي acceptor يكون acceptor للبروتون يكون كقاعده. فاللي يسوي accept قاعده، يعني اللي ياخذ البروتون او الهيدروجين يعتبر قاعده، بينما اللي يعطي البروتون او الهيدروجين يسمى بالحامض. This classification system was proposed simultaneously by John Bronsted and Thomas Lowry in 1923, and it is known as the Bronsted-Lowry theory. هاي النظريه وضعوها عالمين اللي هم جونز برونشتد الاول والثاني اللي هو توماس لوري سنه 1923، ولذلك سموها النظريه ببرونشتد لوري نسبه الى هذين العالمين. Thus, any proton donor is an acid and proton acceptor is a base. يعني هاي اهم ملاحظه بهذه الصفحه. اي مركب او اي جزيئه تكتسب البروتون شو اقول عليها؟ اقول عليها قاعده. اي مركب ينطي البروتون اقول عليه حامض. هذا راح نشوفه وين؟ راح نشوفه بهاي الصوره اللي هي امامكم. تشوفون هذا اسيد. اسيد ليش اسيد؟ لانه يحتوي على بروتون وراح يوهبه الى القاعده، فهذا الاسيد وهب البروتون فتحول الى conjugate base، يعني الحامض الاسيد اذا اعطى الهيدروجين مالته راح يتحول الى قاعده قرينه conjugate base. وايضا القاعده من تستلم او من تاخذ البروتون راح تتحول الى conjugate acid، راح تتحول الى حامض قريب، وهذا راح نشرحه بالسلايدات القادمه. شوف بعدين يقول when HCl react with water. هنا عندي تفاعل، هذا تشوفون التفاعل. ال HCl راح يتفاعل ويا الماء. عندما يتفاعل ال HCl ويا الماء تشوفون الماء تحول إلى H3O موجب اللي هو يسمونه أيون الهيدرونيوم. H3O موجب اللي هو أيون الهيدرونيوم. هذا يا أحبائي اكتسب هيدروجين من ال HCl، فال HCl وهب الهيدروجين مالته فتحول إلى Cl سالب. ما دام ال HCl وهب الهيدروجين اذا هو حامض. زين ال H2O ما دام ال H2O استلم ال H الموجب اذا هو قاعده. هنا ال HCl فقد الهيدروجين فسميناه حامض. ال H2O اكتسب الهيدروجين فسميناه قاعده. HCl is an acid and H2O is a base. هذا شرحت لكم اياه استوعب. ليش؟ Because HCl donated a proton thereby becoming Cl minus
and water accepted a proton, thereby becoming H3O موجب الهيدرونيوم ايون. يعني هسه ايش صار عندي؟ صار عندي عرفنا بانه هذا اللي سوى دونيتد اللي هو انطى الهيدروجين مالته سميناه حامض، واللي اكتسب الهيدروجين سميناه قاعد. In the reverse reaction. انتبهوا على هذا التفاعل. هذا التفاعل يا احبائي اذا تشوفون بسهم رايح وبسهم راجع. هذا التفاعل يسمونه تفاعل اتزان، يعني يقدر يوصل الى حاله اتزان. ليش يوصل حاله اتزان؟ لانه المتفاعلات قاعد تتحول الى نواتج، وايضا النواتج قاعد ترجع الى متفاعلات، فنسميه تفاعل اتزان. فيقول in the reverse reaction، بالتفاعل العكسي، يعني هسه النواتج راح ترجع الى متفاعلات. النواتج هاي النواتج راح ترجع الى متفاعلات. شو يصير عندي؟ in the reverse reaction from right to left، من اليمين الى اليسار، the H3O plus is an acid and the Cl minus is a base. خلي شوي ركزوا لي بهذا. شو يقول؟ يقول بانه اذا رحنا من اليمين الى اليسار، يعني راح التفاعل يروح من اليمين الى اليسار، هذا راح يصير هو الحامض. ليش هو الحامض؟ لان هذا ال H3O راح ينطي هيدروجين للCl حتى يحوله الى HCl. فمن راح ينطي الهيدروجين؟ الدونيت. ال H3O will donate the hydrogen، يعني راح ينطي الهيدروجين، while بينما الCl راح تسوي accepted للهيدروجين، فراح تعتبر هي البيس. As the arrow indicates, the equilibrium in this reaction lies far to the right. That is, out of every 1000 HCl molecules dissolved in water, 90 are converted to Cl minus and only 10 remain in the form of HCl at equilibrium. هنا تشوفون إذا تشوفون التفاعل السهم اللي رايح من اليسار لليمين تشوفونه سهم طويل، بينما اللي رايح من اليمين إلى اليسار سهم قصير. ليش؟ لأنه يقول أكثر المتفاعلات، يعني أكثر ال HCl وال H2O راح يتحولن إلى H3O موجب والCl سالب. أكثرهم راح يتحولن من اليسار إلى اليمين، وقليل جدا من ال H3O موجب والCl السالب راح يرجعن إلى المتفاعلات. ولذلك تشوفون السهم معناتها الأفضلية هو للتفاعل من اليسار إلى اليمين، وقليل من التفاعل راح يرجع إلى اليسار. هذا مجرد فكرة لكم، مو جدا مهم، لكن مجرد فكرة لكم. من تشوفون هيك سهمين بأنه واحد أطول من الثاني، معناتها اللي أطول راح يكون هو إلى الأفضلية. بعد ذلك but H3O plus is also an acid and can donate a proton to the base اللي هو Cl السالب. هذا اللي شرحت لكم اياه، قلت لكم ال H3O راح ال H3O موجب راح تنطي هيدروجين، ولذلك راح تعتبر هي الاسيد، والCl راح تستلم الهيدروجين، ولذلك راح نعتبرها هي البيس. Why؟ هنا سؤال. Why do hydronium ions not give up protons to Cl with equal A's and form more HCl؟ هنا السؤال يقول this is because different acids and bases have different strengths. يقول ليش هنا من دا يتحول ال HCl، ليش ال H3O موجب ما دا ينطي هواية هيدروجين إلى الCl السالب ويرجع يكون كمية كبيرة من ال HCl؟ يعني هاي نفس الشيء على الأسهم. ليش ال H3O hydronium ion not give up proton to Cl with equal A's and form more HCl؟ ليش ما قاعد ينطي هواية هيدروجين إلى الCl وبذلك يكون كمية كافية من ال HCl؟ ليش؟ لأنه كل حامض إلى قوة وإلى ضعف. يعني الحامض القوي ينطي الهيدروجين مالته بكل سهولة، بينما الحامض الضعيف لا،
ينطي الهيدروجين مالته بكميه قليله. فكل ما تزداد قوه الحامض كل ما تزداد قوته على وهب البروتون. كل ما تقل قوه الحامض راح تقل قوه وهبه للهيدروجين الى القاعده. فهنا ايضا راح اقول HCl is a stronger acid than hydronium ion and water is a stronger base than Cl-. فهنا ال HCl راح تكون حامضيه اكثر من الهيدرونيوم، فراح يعطي ال H الموجب بكل سهوله. وايضا الواتر is stronger base than Cl. نشوف السلايد اللي بعده. In the Bronsted-Lowry theory, every acid-base reaction creates its conjugate acid-base pair. هذا اللي شرحته بالسلايد الأول. قلنا بأنه الحامض هنا نفس الشيء بالصورة، شوفون الصورة اللي على اليمين. الصورة على اليمين شو تقول؟ تقول بأنه الأسيد Bronsted-Lowry أسيد هذا راح يوهب الهيدروجين مالته إلى البيس اللي هو Bronsted-Lowry بيس. شلون عرفته Bronsted-Lowry بيس؟ لأن هو راح يكتسب الهيدروجين، فهذا من راح يفقد الهيدروجين وهذا راح يكتسبها. الاسيد راح يتحول، شوفه هو بالاحمر، راح يتحول الى A- اللي هو conjugate base، وايضا البيس اللي هو قلنا القاعده القرينه، والبيس راح تتحول الى حامض قرين اللي تشوفونه conjugate acid. هذا شو يسمونه؟ يسمونه conjugate acid base pair. اوكي، conjugate acid base pair. ايضا in the above reaction HCl is an acid which after giving up proton becomes a conjugate base. هذا اللي توني قلته اللي هو تشوفونه بالصوره اليسار. ال HCl كانت acid، عندما انطت الهيدروجين تحولت الى conjugate base اللي هي Cl-، وايضا ال H2O كانت تعمل كانما base، فمن فقدت من اكتسبت الهيدروجين تحولت الى conjugate acid. Similarly, water is a base which after accepting a proton becomes a conjugate acid, the hydronium ion. هذا اللي استوني شرحته. Monoprotic, diprotic and triprotic acid. هنا راح نبدي بموضوع جديد اللي هو يتحدث عن المونوبروتيك, diprotic and triprotic acid. شنو هذني؟ monoprotic هي المواد او هي الحوامض اللي تقدر تفقد هيدروجين واحد، فسميناها مونوبروتيك. مونو معناتها احادي، داي معناتها ثنائي، تراي معناتها ثلاثي. فمونوبروتيك معناتها الحوامض اللي تقدر توهب هيدروجين واحد او بروتون واحد، بينما دايبروتيك هي الحوامض اللي تقدر توهب هيدروجينات اثنين او بروتونات اثنين. الترايبروتيك هي الحوامض اللي تقدر توهب ثلاث بروتونات. فنجي نشوف يقول some acid can give up only one proton. These are monoprotic acid. هذا اللي هسه شرحته. example عليهم HCl, HNO3, HCOOH and CH3COOH. تشوفون هذا ال H اللي باللون الاحمر او الهيدروجين اللي باللون الاحمر هو الهيدروجين اللي يستطيع الحامض ان يوهب. The hydrogens with color are the ones donated. يعني هذا اللي يسمونه، لانه الهيدروجين اللي باللون الاحمر هو اللي راح يوهبه الحامض. Other acids yield 2 or 3 protons. يعني اكو حوامض اخرى تقدر توهب هيدروجينات او بروتونات اثنين او ثلاثه. These are called diprotic or triprotic acids. Examples of the diprotic acid are H2SO4 and H2CO3, حامض الكبريتيك وحامض الكربونيك. An example of a triprotic acid is H3PO4 اللي هو حامض الفسفوريك. فتشوفون هنا عنده هيدروجين 2 protons that can donate and in حامض الفسفوريك 3 proton can donate.
However, in the Bronsted-Lowry theory, each acid is considered monoprotic and diprotic acid, such as a carbonic acid, donates its proton into distinct steps. بعض الحوامض راح تجي ما تفقد الهيدروجين او التو بروتونز in one time، يعني ما تفقد الهيدروجين بمره واحده، وانما راح تفقد الهيدروجين بخطوات. فاول خطوه تفقد اول بروتين، او العفو اسف، اول بروتون، اول خطوه راح تفقد اول بروتون، والخطوه الثانيه راح تفقد البروتون الاخر. فتشوفون هنا حامض الكربونيك اسيد، كربونيك اسيد H2CO3 عندما تفاعل ويا ال H2O تحول الى فقد ال H2CO3 فقد الهيدروجين مالته، انطى هيدروجين تحول الى HCO3 ماينس. شوفوا فقد هيدروجين واحد فقط، بينما بالخطوة الثانية هو HCO3 ماينس فقد هيدروجين أو بروتون لل H2O فتحول إلى CO3 ماينس 2. فهنا تحول، فالخطوة الأولى فقد البروتون الأول، والخطوة الثانية فقد البروتون الثاني، وهو بذلك ما راح يفقد البروتونات بخطوة واحدة، وإنما راح تكون بخطوتين. أما ال H3PO4 عنده it has 3 protons, so it can donate the proton by 3 steps. يعني راح يفقد البروتونات مالته بثلاث خطوات، الخطوة الأولى، الخطوة الثانية، والخطوة الثالثة. Thus, the compound HCO3- is a conjugate base in the first reaction and an acid in the second reaction. انتبهوا لي على هاي الفقرة. هاي الفقرة شو يقول؟ يقول هذين التفاعلات قاعد يحكي على ال HCO3-. يقول بالتفاعل الأول ال HCO3- هو كان H2CO3 فقد بروتون، كان حامض، تحول إلى conjugate base، قاعدة قرينة، لأن كان حامض تحول إلى قاعدة قرينة. بينما بالتفاعل الثاني هو هنا راح يوهب بروتون، فهنا راح يعمل كأنما شنو؟ كأنما حامض. فهو نفس المركب هنا بالتفاعل الأول عمل كأنما هو قاعدة قرينة conjugate base، بينما بالتفاعل الثاني عمل كأنما هو حامض أسيد. فنفس المركب عمل بالتفاعل الأول كأنما قاعدة قرينة، بينما بالتفاعل الثاني عمل كأنما هو حامض اعتيادي. A compound that can act either as an acid or base is called amphiprotic. شنو الامفيبروتيك؟ يقول المركبات اللي تعمل مرة كأنما هي حامض ومرة أخرى كأنما هي قاعدة، مثل ما شفنا هسه ال HCO3- مرة عمل كأنما قاعدة ومرة عمل كأنما حامض. هذه المركبات تسمى بالانفوتيرية، انفيبروتيك اللي هي الانفوتيرية. هسه هذه السلايد القادم حاليا راح نتحدث عن الانفيبروتيك. In the self-ionization reaction of water، فتشوفون هذا التفاعل self reaction، يعني ال H2O قاعد يتفاعل ويا ال H2O. زين، راح تقول لي استاذ هنا شلون راح يتفاعل ال H2O مع ال H2O؟ اكو مشكل، مو صح؟ ال H2O هنا يعمل كانما انفوتيري، مره يعمل كانما هو حامض، ومره اخرى يعمل كانما هو قاعده. فال H2O، so the first H2O is donate or accept the hydrogen. First one accept the hydrogen, so it's changed to H3O+. يعني ال H2O الأول تحول إلى H3O موجب. ليش؟ لأنه هنا اكتسب إلكترون، فهنا ايش عمل؟ كأنما هو قاعدة واكتسبت إلكترون. قاعدة اكتسبت بروتون فتحولت إلى H3O موجب، بينما H2O الثانية وهبت البروتون ولذلك تحولت إلى OH الماينس اللي هو القاعدة، أو عملت كأنما هي حامض،
لانه اعطت البروتون مالتها. On water acts as an acid proton donor and the other as a base proton acceptor. هذا اللي تحدثت عنه، بانه واحد راح يعمل كانما هو بروتون اكسبتور والثاني راح يعمل كانما هو بروتون donor. In pure water, the equilibrium lies far to the left. That is only very few hydronium and hydroxyl ions are formed. يعني يقول بانهم راح بالايكوليبريم بالحاله الاتزان اكثر راح يكون التفاعل الى اليسار. الى اليسار معناتها قليل من الهيدرونيوم ايون H3O موجب والاو اتش السالب راح يكون قليل يتحولون الى النواتج لانه راح يتحول الى اليسار. In fact, only 1 times 10 power minus 7 moles of hydronium ion and 1 times 10 power minus 7 moles of hydroxide ion are found in 1 liter of water. نسبة أو تركيز المولاري للهيدروكسيد هيدرونيوم ايون والهيدروكسيد ايون فقط راح يكون 1 في 10 السالب 7 للنواتج. وهذا على اساسه راح نكون عندنا قانون يسمونه قانون الكي دبليو اللي هو يساوي اتش موجب تايمز او اتش السالب اللي هي 1 في 10 السالب 7 في 1 10 السالب 7. فهنا نشوف the dissociation constant for the self-ionization of water is هذا قانون يسمونه ال dissociation constant اللي هو ثابت التمذوب او ثابت الذوبان، ثابت الاذابه اللي هو الكي دي بالنسبه للمي راح يكون بهاي الصوره، لكن نقدر نكتبه this can be rewritten as KW KDH2O power 2. وايضا هذا مو مهم بالنسبه لي، اقدر اكتبه KW equal H3O plus times OH minus. هذا هو القانون اللي اقدر اشتغل عليه كانما هو القانون الاساسي بالنسبه لي. فالكي دبليو تساوي 10 السالب 1 في 10 السالب 14، الاتش 3 او موجب اللي هي الاتش موجب نقدر نسميها 1 في 10 السالب 7، والاو اتش السالب هي 1 في 10 السالب 7. هذا القانون جدا مهم وراح تشوفون بالسلايد القادم اهميه هذا القانون. شوفوا هنا KW the ion product of water is still a constant because very few water molecules react to yield hydronium and hydroxide ions. Hence, the concentration of water essentially remain constant. هنا يقول بأنه قليل من المي راح يتحول إلى الهيدرونيوم وهيدروكسيد ايون، فتركيز المي راح يبقى ثابت ما راح يتغير. at room temperature بدرجة الحرارة الاعتيادية بالروم temperature KW equal 1 في 10 سالب 14 اللي تساوي 1 في 10 سالب 7 هي بالنسبة للH موجب، والواحد في 10 سالب 7 اللي هي بالنسبة للOH السالب. This volume of the ion product of water apply not only to pure water but to any aqueous water solution. هذا القانون مو فقط استخدمه راح للبيور ووتر للماء النقي، وانما اقدر استخدمه ايضا في مركبات اخرى اللي ذائبه بالمي اللي اريد اوجد شنو عن طريقها تركيز الاتش الموجب او تركيز الاو اتش السالب. This is very convenient. This is very convenient because if we know the concentration of the hydronium ion, we automatically know the concentration of the hydroxide ion and vice versa. هنا شو يقول بانه انا اذا وجدت تركيز الاو اتش السالب بكل سهوله اقدر اوجد تركيز الاتش الموجب، وايضا اذا وجدت تركيز الاتش الموجب بكل سهوله راح اقدر اوجد تركيز الاو اتش السالب.
هذا شلون؟ هذا لانه الكي دبليو هو رقم ثابت، هو 1 في 10 السالب 14. فاذا انا عرفت الاتش الموجب، الاو اتش السالب راح يكون مجهول، فراح يصير عندي مجهول واحد بالقانون اقدر اوجده. فتشوفون for example if in a 0.01 molary HCl solution, HCl dissociates completely. The hydronium ion concentration is H3O plus equal 1 times 10 power minus 2 molary. This means that the OH minus is نكتب القانون. شوف هنا يقول تركيز ال HCl هو 0.01 مولاري، فايش قد راح يكون تركيز ال H3O موجب اللي هو تركيز ال H الموجب؟ راح يكون 1 في 10 السالب 2 مولاري. فأنا هنا عرفت ال KW، عرفت ال H3O، تشوفون هذا القانون بالاخير، عرفت ال KW، عرفت ال H3O موجب، فال OH السالب راح يكون مجهول. فانا القانون راح اكتبه من جديد، اكتبه هو مو KW تساوي تركيز ال OH السالب في تركيز ال H3O موجب، راح اقول تركيز ال OH السالب يساوي KW على تركيز ال H3O موجب اللي هي تساوي 1 في 10 السالب 14 على 1 في 10 السالب 2، واللي هي تساوي 1 في 10 السالب 12 مولاري. وبذلك قدرت استخدم هذا القانون لايجاد تركيز ال OH من تركيز ال H3O موجب، او نقدر نسميه ال H الموجب. بعد ذلك راح ناخذ ال pH scale. pH scale اللي هو اساس عملنا to measure the strength of an aqueous acidic or basic solution. P.L. Sorensen introduced the pH scale. هذا العالم هو اكتشف ال pH scale وقال pH تساوي minus logarithm H3O موجب. اوكي، هنايا ال pH تساوي minus logarithm H3O موجب. In pure water we have seen that the hydronium ion concentration is 1 في 10 سالب 7 مولاري. فبالمي الاعتيادي او المي النقي الهيدرونيوم ايون concentration تركيز الهيدرونيوم تساوي 1 في 10 سالب 7 مولاري. فاللوغاريتم مالته the logarithm of this is 7, thus the pH of pure water is 7. فراح نعرف بانه اللوغاريتم مالته 7، فالpH مال pure water هو 7. Because water is amphiprotic compound, pH 7 means a neutral solution. لأنه المي هو مركب انفوتيري، فالبي اتش 7 تعني بأنه هو مركب اعتيادي أو مركب طبيعي أو متعادل، مركب متعادل. On the other hand, in a 0.01 molary HCl solution dissociating completely, we have تركيز H3O plus it's equal 1 times 10 power minus 2 molary, thus its pH is 2. لأنه أما إذا اجينا أخذنا ال HCl، تركيز ال HCl هو 0.01 وراح يذوب كليا، فراح يكون تركيز ال H3O موجب 1 في 10 سالب 2، وبذلك راح تكون ال pH مالته، لأنه راح أوجد اللوغاريتم، من اللوغاريتم مالته راح أوجد بأنه ال pH تساوي 2. The pH scale shows that acidic solution have pH less than 7 and basic solution have a pH greater than 7. ال pH scale مقياس ال pH راح يشرح لي بأنه القواعد راح تكون ال pH مالته أعلى من 7، بينما الحوامض راح تكون ال pH مالتها أقل من 7. شوفون الصور اللي فوق. أول صورة على اليسار اللي هي ال pH scale، وتقدرون تشوفون هاي الصور لبعض الحاجات اللي هي حامضية، قاعدية، أكثر قاعدية. فتشوفون الواحد هو أكثر حامضية، بعدين يتجه إلى المتعادل ويتعادل عند ال7، بعدين راح يكون قاعدي، وأكثر قاعدية راح تكون عند ال14. وهذا هو ال pH scale. بصفة راح تشوفون ال pH meter اللي هو هسه راح أتحدث عنه. pH meter هو جهاز يستخدم لقياس ال pH. أما الصورة اللي بعدها فهي
الاوراق او ورق اللي بواسطته نقدر نقيس البي اتش، فشي بسيط واللي راح نتحدث عنه بالسلايد هذا. The pH of a solution can be measured conveniently by special instruments called pH meters. ال pH نقدر نقيسه بكل سهولة بواسطة جهاز خاص تسمى ال pH meter، اللي هو وضحت لكم اياه اللي هو بالصورة الوسط، هذا هو ال pH meter اللي يقيس لي ال pH. All that must be done is to insert the electrodes of the pH meter into the solution to be measured and read the pH from a scale. كل اللي تحتاج تسويه بانه فقط انت تاخذ الالكترود. الالكترود هو اذا تشوفون اكو اناء واكو مثل انبوبه داخله بطن الاناء هذا هو الالكترود. هذا الالكترود فقط انت تجيب الاناء اللي خال بيه انت الماده واللي تريد تشوف بها انه البي اتش مالتها ايش قد، تقوم بوضع الالكترود في داخل الاناء وبذلك راح توجد البي اتش مالتك وراح تقراها عن طريق الشاشه اللي هي موجوده بالبي اتش ميتر. The pH of solution can also be obtained although less precisely by using a pH indicator paper اللي على ايدكم اليمنى، الصوره على ايدكم اليمنى، هاي هي ال pH indicator paper. We can use this one to measure the pH also. How can we use that؟ شلون نقدر نستخدمهن؟ عندنا الوان ينطينا اياهن، هاي المصنع هو يوضح هذه الالوان، ففقط نستطيع ان ناخذ ورقه واحده ونضعها في داخل المحلول ونشوف اللون اللي راح تتغير به الورقه. على اساس هذا اللون راح نقدر نعرف بانه البي اتش مالته عند يا رقم. The paper is impregnated with organic compounds that change their color at a different pH value. هو فقط راح مجرد هذه البيبر راح تتغير ويا كل pH خاص بها. The color shown by the paper is then compared with the color charts provided by the manufacturer. مثل ما وضحت لكم بانه اكو الوان المانيفاكتشر راح ينطينا اياها وعلى اساسها نقدر نعرف البي اتش مال المحلول. For solution, there are certain solutions that resist a change in the pH even with added to them acids or bases. اكو محاليل عندما نيجي نضيف لها acid او base ما راح يحدث بها اي تغيير. هذه المحاليل طبعا التغيير قصدي بالحامضيه او القاعديه. هذه المحاليل such system are called buffers. هذه المحاليل تسمى بمحاليل بفر. شلون نحضر هذه المحاليل؟ A mixture of a weak acid and its conjugate base usually forms a good buffer system. مجرد احنا نمزج او نضيف الويك اسيد الحوامض الضعيفه مع الكونجيجيت بيس مع القاعده القرينه مالتها راح يتكون عندي البفر solution. An example is a carbonic acid, the most important buffer in our blood, which maintains the pH close to 7.4. افضل مثال نذكره بانه الكربونيك اسيد. كربونيك اسيد موجود بالدم مالتنا وهو اللي قاعد يسيطر على البي اتش مال الدم مالتنا اللي راح يبقى البي اتش مالتها هو 7.4. هسه راح اوضح لكم بعد بالسلايد القادم راح اشرح لكم شلون دا يصير الانضباط بالبي اتش مالتنا. Buffer resist large change in pH because of the Le Chatelet principle governing equilibrium conditions. شلون دا يسيطر البفر شلون دا البفر سوليوشن شلون قاعد يسيطر او ينظم البي اتش؟ قاعد ينظم البي اتش عن طريق لي شاتلي برنسبل. مفهوم لي شاتلي. مفهوم لي شاتلي على اساس راح اشرح نقطه واحده، هو موضوع جدا شائك لكن راح اشرح نقطه واحده فقط عن موضوع لي شاتلي برنسبل. In the carbonic acid bicarbonate weak acid conjugate base buffer system. هذا هو التفاعل اللي تشوفونه بانه H2CO3
it's react with H2O to produce HCO3 minus and H3O plus. هذا التفاعل any addition of an acid H3O plus will shift the equilibrium to the left. ايش راح يسوي؟ اني اي عملية اسيد اضيفها راح اضيف اسيد، من راح اضيف اسيد راح يتحول التفاعل الاسيد، يعني معناته كانما راح اضيف H3O موجب، كانما راح اضيف H3O موجب، فراح شو يصير؟ راح يرجع التفاعل الى المتفاعلات، وبذلك هذا حسب مفهوم لشاتلي عند اضافه الى النواتج راح يرجع التفاعل الى المتفاعلات، اما عند الاضافه الى المتفاعلات راح يتجه التفاعل الى النواتج، هذا حسب مفهوم لشاتلي. فبما انه انا قاعد اضيف اسيد فراح يتفاعل ويا الكونجيجيت بيس اللي هو ال H3O موجب، وراح يرجع يكون لي المتفاعلات، فراح يسوي شيفت للتفاعل to the left. Thus, this reduces the hydronium ion concentration, returning it to the initial value so that it stays constant. Hence, the change in pH is small. هذا اللي شرحته بأنه راح يسوي شيفت للتفاعل إلى اليسار، وبذلك راح يقلل من تركيز ال H3O موجب بواسطة لشاتلي برنسبل، فراح يقل التغير في ال pH، وبذلك راح يكون التغير في pH is small، ما راح يكون إلى أي تأثير. If a base OH minus is added to such buffer system، إذا أضفنا OH يعني راح أضيف OH minus، ال OH الماينس راح يتفاعل ويا ال H3O موجب، من أضيف ال OH السالب راح يتفاعل ويا ال H3O موجب، فايش راح يسوي؟ راح يقلل من تركيز ال H3O موجب، فمن راح يقلل من تركيز ال H3O موجب حسب مفهوم لشاتلي عند السحب من النواتج يتجه التفاعل من المتفاعلات إلى النواتج، وبذلك راح يسوي شيفت للتفاعل من اليسار إلى اليمين، فراح يكون عندي راح أرجع أسيطر على ال pH مال المحلول. فنشوف هسه it will react with the H3O plus of the buffer، هذا اللي استوني قلته، but the equilibrium then shifts to the right replacing the reacted hydronium ions. Hence again the change in pH is small. وهذه الصورة اللي هي توضح، طبعا هاي الصورة ما مطلوبة من عندكم، مجرد أنا خليتها حتى أشوفكم بأنه هذه شلون دا يصير عملية السيطرة على ال pH داخل الدم in plot. Okay. Buffer stabilize solution at a certain pH. البفر راح يثبت أو راح يخلي المحلول مستقر عند pH ثابت. This depends on the nature of the buffer and its concentration. For example, the carbonic acid bicarbonate system has a pH of 6.37 when the two ingredients are at equimolar concentration. هنا راح ينطينا مثال على الكربونيك اسيد بيكربونات شلون يسيطر على البي اتش مالتنا بداخل دمنا بحدود ال 7.4. شلون يسيطر عليه؟ يقول a change in a concentration of the carbonic acid relative to its conjugate base can shift the pH of the buffer. التغير بالكونسنتريشن مال الكربونيك اسيد راح يخلي البيس ويا الكونجوجيت بيس راح يخلي الشيفت، راح يسوي شيفت للتفاعل بحيث يسيطر على البي اتش مثل ما شرحنا بليشاتلي. The Henderson-Hasselbalch equation، هذه الايكويشن اللي تشوفوها قدامكم يسموها Henderson-Hasselbalch equation. Below gives the relationship between the pH and the concentration. هذه تشرح لنا العلاقة بين التركيز والpH. طبعا هذه هي العلاقة مال البفر solution. In this equation, the pKa is minus logarithm Ka, where Ka is the dissociation constant of a carbonic acid.
البي كي اي هو سالب لوغاريتم الكي اي، جاي من سالب لوغاريتم الكي اي. والكي اي شنو؟ كي اي هو ثابت الاتزان المذهوب بالنسبه للحامض الضعيف اللي هو الكربونيك اسيد، اللي هو قانونه تشوفونه قدامكم هنا. كي اي تساوي HCO3 ماينس في H3O بلس على ال H2CO3. هذا ال Ka حيث ال HA تركيز ال HA is the concentration of the acid and ال A is the concentration of the conjugate base. فهذا فتش اعتيادي. The pKa of the carbonic acid bicarbonate system is 6.36. فأنا ايش عندي؟ عندي هذا ثابت ال pKa هو 6.37. زين شلون راح يتحول هذا ال 6.37 إلى 7.4 تقريبا 7.4. شلون راح يتحول؟ when aquamolar conditions exist then HA تركيز ال HA يساوي تركيز ال A. من التراكيز مالتهم ثاني يساوون ال HA ويا ال A راح يسوي عندي شنو؟ تساوت ال H الموجب عفوا ال H ال A ويا ال A. فهنا شوفوا لي ال pH عفوا القانون اللي بالاخير. فمن تركيز ال A الماينس ويا ال HA متساويات. معناتها شنو؟ معناتها راح يكون واحد. In this case the second term in the Henderson-Hazelbuch equation is zero. شلون صار الزيرو؟ هذا لوغاريتم ال A على ال HA شلون صار زيرو؟ لأنه this is because تركيز ال A على تركيز ال HA تساوي واحد. تركيز ال A على تركيز ال HA تساوي واحد. فلوغاريتم الواحد صفر. لوغاريتم الواحد صفر. فهنا راح تصير لوغاريتم ال A ماينس على ال HA تساوي صفر. ليش؟ لأنه تركيز ال A ويا تركيز ال HA تساوي تركيز متساوي على تركيز يساوي واحد. لوغاريتم الواحد تساوي صفر. إذا ال pH تساوي pK. هذا إذا تساوي واحد، إذا تساوي. Thus, at equimolar concentration of the acid conjugate base, the pH of the buffer equals the pKa in the carbonic acid bicarbonate system. This is 6.37. فهنا إذا تساوون ال H تركيز ال HA وتركيز ال A معناته ال A الماينس معناتها راح يطلع لي ال pH مالتي 6.37. وهذا ما يصير. أنا لازم المالتي شنو؟ لازم ال pH مالتي هو 7.37 وفوق 7.4. فايش راح يقول؟ يقول if however we have 10 times more bicarbonate than carbonic acid. إذا تركيز البيكربونات هو أكثر ب10 مرات من تركيز الكربونيك أسيد. ايش راح يصير عندي؟ تركيز ال A ماينس على تركيز ال HA تساوي 10. إذا البيكربونات لازم يكون تركيزه أكبر ب10 مرات من الكربونيك أسيد. فراح نقسم تركيز ال A ماينس على تركيز ال HA راح يساوي 10. وبذلك لوغاريتم ال10 تساوي 1. فهنا then logarithm 10 it's equal 1 and the pH of the buffer will be ايش راح يصير؟ ال pH تساوي pKa زائد لوغاريتم تركيز ال A ماينس على تركيز ال HA. قلنا هذا 10 مرات أكبر من ال HA فراح يكون 10 لوغاريتم ال10 تساوي 1. شوف نزلتها 1 وال pKa هي 6.37. ف 6.37 زائد 1 تساوي 7.37. وهذا هو الأساس اللي دا يسيطر على ال pH مالتنا داخل البلاد. أيضا this is what happened in our blood. The bicarbonate concentration is 10 times that of the carbonic acid and this keeps our blood at a pH of 7.4. هذا اللي دا يصير بجسمنا. هذا التفاعل هو نفسه اللي يصير بجسمنا وبذلك راح يسيطر على ال pH مالتنا بحوالي 7.4. Any large change in the pH of our blood may be fatal, acidosis or alkalosis. أي تغير بال pH مالتنا
راح يسبب الموت بالنسبه بسبب الحامضيه او القاعده، يعني اذا زاد البي اتش او اذا قل البي اتش. Other buffer system work in the same way. ايضا buffer system بداخل جسمنا اللي هو for example the second buffer system in our blood is، هذا هو ايضا هو buffer system بالبلاد مالتنا اللي ايضا هو مهم، لكن يعني بصوره عامه يعني ما راح نشرحه، فقط انا ردت افهمكم شلون دي يصير البفر سيستم، شلون دي يسيطر على البي اتش مال الدم مالتنا داخل الجسم. The pKa of this buffer system is 7.21. It requires فهنايا البي كي اي مالته 7.21، فلازم يكمله حتى يحوله الى 7.4، ولذلك راح يغير بالريشيو، راح يغير بالاتزان او التناسب بالنسبه لل HPO4-2 to H2PO4-، راح يغير النسب مالتهم حتى نحصل على 7.4 pH، وبذلك راح نكون سيطرنا على البي اتش داخل جسمنا بان تكون هي 7.4. الى هنا تنتهي محاضرتنا، واتمنى تكونون استفاديتوا منها. راح تكون هي محاضره مثل ما اتفقنا هي مكمله الى محاضره الدكتوره وفاء، وهواي معلومات هي مشتركه بين هاي المحاضره وبين محاضره الدكتوره وفاء، لكن شويه شفناكم عندكم شويه اسئله وتساؤلات حول البي اتش، ولذلك حبينا نسوي لكم محاضره ثانيه تخص موضوع البي اتش، وذلك حتى تكون معلومات كافيه حول البي اتش وتكونوا مسيطرين عليها. الى هنا تنتهي محاضرتنا، وشكرا لكم، وان شاء الله المحاضره القادمه راح تكون مع دكتوره وفاء. مع السلامه.